سويت اخويا زادتنا بزاف المعلومات على حساب السقي، على حساب الري. كنسقيو عشوائيا، ما نعرفوش التوقيت اللي نسقيو فيه. يعني يعني الا كانت الشتاء كيفاش نسقيو باش ما نكثروش الماء بزاف، التوقيت ديالو شحال تعطينا باش نسقيو. في شكل الصيف عاوتاني كذلك باش ما نضيعوش الماء بزاف، كنا كنبدلوا الماء بزاف وما عارفينش شحال القدر ديال الستيكتورات تقريبا، شحال نعطيو في السيكتور، واش ساعه واش نص ساعه واش. يعني عاونتنا بزاف، ولينا كنعطيو الماء يعني في التوقيت ديالو والمقياس ديالو، ما بقيناش كنبدلوا بزاف. ولات مردوديه مزيانه، ولا كيشيط لينا يعني الماء. كنا كنبدلوا يعني الماء بزاف، كان كيضر الفلاحه بزاف وما كتكونش مردوديه مزيانه على حسب لا التشجير ولا الفلاحه. الجو ثاني للميتيو، كيفاش نتعاملوا معاه. الا كان الشتاء كيفاش نسقي، ولا كان الحال سخون كيفاش نتعاملوا ثاني، وقتاش الوقيته اللي خاصنا نسقيو فيها في الصيف. وعلى حسب الزرع عاوتاني داك على حسب الملح. كنا حتى هي ورونا كيفاش نستعملوها في التوقيت ديالها. كنا وقت ما هذه كنعطيو لها اونغري بلا ما نعرفوا شنو الوقت اللي خاصنا نعطيو فيه لونغري. لا سويت سهلت علينا بزاف الحياه ديالنا في مجال السقي، مجال الملحه، مجال لونغري، مجال لونسيلاج. يعني كانت المردوديه ما كتكونش مزيان، ولينا دابا الحمد لله سهلت علينا بزاف الحوايج. لمسناه مع هاد الناس هادو، وراونا داكشي، تبعنا داكشي اللي عطاونا، النصائح اللي عطاونا، والحمد لله مزيان الحمد لله.